من أحلى وأجمل الوصفات اللي هتعمليها بصدر فرخة، يعني وصفة كده من الآخر اقتصادية وفي نفس الوقت بحشوة حلوة جدا جدا. إن شاء الله هتعجبك، أتمنى من كل قلبي إن انتوا تجربيها. بس قبل ما نبدأ الوصفة بتاعتنا يلا بينا نسمي الله ونصلي على نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. ومتنسوش الدعاء لأمي الله يرحمها ويغفر لها ويجعل قبرها روضة من رياض الجنة، اللهم آمين يا رب العالمين، هي وجميع أموات المسلمين. لو بتدوري بقى على وصفات اقتصادية وفي نفس الوقت جديدة خليكي معايا، إن شاء الله هتتعلميها بكل سهولة وبكل احترافية بإذن الله. وقبل أي حاجة حابة أقول لكم برضو إن انتوا وحشتوني جدا جدا، وحشني الشغل معاكم قوي قوي قوي. إن شاء الله هقدم لكم وصفات كده حاجة كده في منتهى الجمال بإذن الله. أول حاجة هنبدأ فيها هي الحشوة اللي احنا هنحشي بيها الكفتة بتاعتنا أو الصدور بتاعت النهاردة. تمام، هنجيب طاسة كده على النار، هنحط فيها شوية من الزيت، وهنكون محضرين حوالي 3 بصلات كبار كده بتقطعيهم بقطعة الشيبسي أو على ايديكي، المهم ان انت تقطعيهم شرايح رفيعة. حابة كده تستبدلي الزيت بمعلقة من السمنة مفيش أي مشكلة، ده ينفع وده ينفع. اول ما البصلايه بتتدبل معانا كده وتدخل في لون السوا، احنا مش عايزين نحمرها ولا نصفرها، احنا يا دوبك بس بندبلها مش اكتر من كده على نار متوسطه. واول ما بتاخد التتبيله بتاعتها بننزل عليها بمعلقه من دبس الرمان، ودي اختياري لكن بتفرق في الطعم وبتديلها طعم حلو قوي. نزلنا بمعلقه كبيره من دبس الرمان زي ما احنا اتفقنا، وممكن تستبدليها بالصويا صوص برضو مفيش اي مشكله، بس حاولي ان انت تظبطي الملح بتاعك لان الصويا صوص بيكون ملحه زياده. تمام، يعني بيبقى مالح. قلبيهم تقلبتين وبعد كده بكون محضره معايا حبايه من الفلفل الاحمر الالوان وحبايه من الفلفل الاصفر. طبعا الحشو بتكون على حسب كميه الفراخ عندك. تمام كده وزي الفل. نزلنا بمرقة دجاج فورية، كزبرة، 7 بهارات، رشة من الفلفل الأسود ومعلقة من البابريكا، وبنحط الملح بتاعنا وبنقلب الكلام الجميل ده كله مع بعضه. حابة تضيفي أي توابل تانية يبقى تمام برضو زي الفل. تمام كده، سويلي بقى الحشوة دي على قد ما تقدري، يعني خليها كده ما فيهاش أي صوص خالص إلا حاجة بسيطة جدا جدا كده لا تذكر، بتستوي منها فيها ما بنحطلهاش اي ميه خالص. بعد ما بتستوي بنركنها على جنب وبنحضر الفراخ بتاعت النهارده. معايا صدر فرخه، والصدر ده كان كبير شويه يعني كان حوالي 400 جرام تقريبا. طبعا زي ما احنا متفقين في وصفاتنا تقدري تعملي بالكميه اللي انت عايزاها، ده بيكون على حسب الكميه اللي انت محتاجاها، سواء اصغر من كده اكبر من كده هيبقى تمام وزي الفل معاكي. فرمناه كويس جدا كده في الكبة، ده بعد طبعا ما بنعصر عليه الليمون وبننضفه كويس علشان ما يكونش فيه اي ريحة زفارة. نص حباية من الفلفل الأحمر ضربتها في الكبة وصفيت المية بتاعتها، وزيها برضو بصلاية صغيرة وصفيت المية بتاعتها وبشرتها ناعم خالص. أهم حاجة بس نصفي المية بتاعة الفلفل والبصل كويس جدا. هنضيف عليهم طماطماية صغيرة كده مبشورة بالمية بتاعتها وبكل حاجتها. تمام، ما تصفيهاش بقى ولا أي حاجة، لا احنا عايزينها علشان تبقى مطرية الفراخ بتاعتنا شوية ومخليها ايه جوسي معاكي في الأكل كده. طبعا زي ما احنا متعودين بسيبلك كل المكونات والمقادير اللي أنا بستخدمها في صندوق الوصف. هنضيف ليهم نص كوباية من البقسماط المطحون، او لو حابه ان انت تضيفيه فيجيتار يبقى تمام. هنتبل بقى، والتوابل هنا برضو بتكون حسب الرغبه. انا حطيت فلفل اسود وكزبره، 7 بهارات، ملح، ومعلقه من البابريكا، ورشه صغيره كده من الثوم البودر، والكاري رشه صغيره برضو خالص لا تذكر، نص معلقه صغيره من البيكنج باودر علشان الفراخ بتاعتنا ما تبقاش مكتومه. قلبي لي بقى كل المكونات دي مع بعضها كويس قوي، وحاولي على قد ما تقدري برضو تظبطي الملح بتاعك. حاولي تدوقيها كده على طرف لسانك، محتاجة ملح ضيفي ملح تاني، ملحها مظبوط يبقى تمام تكملي الوصفة بتاعتك، لان اكتر حاجة بتظبط الاكل هي الملح. حابة تضيفي اي توابل تانية ضيفي مفيش اي مشكلة. تمام، بعد ما عجناها كويس قوي بقت معانا بالقوام اللي حضرتك شايفاه ده. حابة بقى تسيبيها ترتاح شوية في التلاجة توطيها تسيبيها، لكن انا اشتغلت بيها على طول. ودي كانت الحشوة بتاعتنا بعد ما بردت. شوفي بقى الحجم اللي انت عايزاه، حابة تعمليها صغيرة حابة تعمليها كبيرة دي في ايديكي وزي ما انت عايزة. بجيب كيس تلاجة نضيف كده وبدهنه دهنة من الزيت، وبفرد قطعة الفراخ المفرومة وبحشيها شوية حشوة صغيرين كده علشان ما يطلعش منها، وبتقفلي عليها كويس.
حاولي تقفلي عليها كويس على قد ما تقدري علشان الحشوة ما تطلعش من اي جنب، بحيث بس ان هي في شكلها في الاخر بيكون شكلها حلو وما تكونش طالعة من الجنب او طالعة من فوق. تمام. قفلي كويس وبتبططيها تبطيطة صغيرة كده وبتكون معانا بالشكل ده، مفيش احلى ولا اسهل من كده. حابة ان انتي تعمليها رول مثلا، تقدري ان انتي تفرديها وتحشي وتعمليها رول، يعني الشكل ده في ايديكي. مش حابة بقى تستخدمي الكيس خالص، بتدهني ايديكي دهنة من الزيت وبتفرديها عادي خالص على ايدك برضو، وبتحطي الحشوة وبتقفلي كويس. طبعا وصفة النهاردة اقتصادية جديدة زي ما احنا متعودين مع بعض، تقدري تعمليها بكل سهولة وبتجددي في اكلك مش اكتر من كده. نفس الوقت برضو الطعم بيكون تحفة جدا. هخلص بقى كل الكمية، وصدر الفرخة اللي انا عملته طلع معايا الكمية اللي حضرتك شايفاها دي. على طول بنجيب صينية، وطبعا الحشوة اللي انا كنت عاملاها بكون عاملاها اكتر شوية علشان خاطر محتاجة الصوص ان انا احطه في الصينية من تحت. افرديه بقى في الصينية، وبعد كده بترصي الكفتة بتاعتك وبتكوني مسخنة الفرن بتاعك كده على درجة حرارة 200. طبعا كفتة الفراخ ما بتاخدش اي وقت نهائي في الفرن، يا دوب كده بتحطيها وتشغلي عليها من تحت تاخد لون، وبعد كده بتولعي عليها الشواية شوية. حبيت ادهن وشها بمعلقة من السمنة البلدي، ودي اختياري برضو، حابة تدهنيها تمام، مش حابة خلاص مفيش اي مشكلة. وعودي نفسك لما تيجي تحطي حاجة مثلا في الفرن تكوني مسخنة الفرن قبليها ب10 دقايق او ربع ساعة، علشان الحاجة او الصينية اللي انتي مدخلاها تقوم معاكي بسرعة، ما تبقاش الفرن بارد عليها. ما بتاخدش اي وقت نهائي وبتطلع وبتكون معانا بالجمال والحلاوة دي. على طول بقى بناخد من الصوص اللي هو تحت ده، طبعا الخضار بيكون منزل مية فبندهن بيه الوش علشان يطريها بس مش اكتر من كده، وبيديها لمعة حلوة قوي. وبننقلها على طبق التقديم. طبعا تقدري تاكليها بعيش، تقدري تعمليها جنبيها رز بسمتي اصفر، رز عادي بلدي، تقدري تعملي معاها كل اللي انت عايزاه. في كل حالاتها بيكون طعمها حلو قوي، وان شاء الله باذن الله هيعجبك. اتمنى من كل قلبي ان انتم تجربوا الوصفه بتاعتي النهارده، وبالف هنا وشفا مقدما ان شاء الله للي هيجربها، وربنا يحسن ما بين ايديكم يا رب. لو اول مره بتشوفيني، لايك وشير واشتراك في القناه علشان يوصلك كل جديد، وما تنسيش اللايك للفيديو. ان شاء الله زي ما اتفقنا هسيب ليكي كل المكونات اللي انا استخدمتها النهارده في صندوق الوصف. لو في اي استفسار سيبيلي تعليق وانا ان شاء الله هرد عليكي على طول. شايفين ما شاء الله الحشوه اللي جوه دي، عايزه اقول لكم ان طعمها تحفه جدا جدا، والفراخ كلها على بعضيها كده سكر. وبكده اكون خلصت الوصفه بتاعتي النهارده. اشوفكم ان شاء الله في وصفه جديده على الف خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.